صباح الخير. طبعا انا هلا لبست طبعا المدرسة ورايحة على الامتحان النهائي. طبعا يزن وادم خلصوا امتحانات من قالهم قاعدين في التخت ومتدفين، وانا ايش طالعة على المدرسة. عن جد هذا الاشي بينرفزني. حتى طلع المدرسة والجو مرة سيء. قبل شوي شتت، قبل شوي خلصت شتي. طلعوا كيف الجو. هاتي بورجيكم اياه اذا مش شايفينك منيح. وهيني راح امتحنيها. طبعا هذا اخر يوم بالامتحانات النهائية، وبعد هيك راح يكون اجازة وراح نصور لكم كتير فيديوهات حلوة. وانا حكيت اليوم اخر يوم، ليش ما اصور فيديو حلو عن اخر يوم، ويعني تقضوا معايا هيك اخر يوم في المدرسة، وكيف نحتفل انا وصحباتي يعني اخر يوم. هي الجات الله كيف السماء، ولسه قاعدة بتنقط الصراحة. هي الجار هناك بتجنن. هلا شفتوا الجو كيف عنا، ويزن وادم ضغطانين، ومش عارفة انا شكلي رح اعمل الأوضة مية الصراحة من اللي خبصت عليها لقيت. انا بدي اراجع قبل ما يبدا الامتحان لاني كتير خايفة منه. هلا بدي اراجع خريطة العالم لانه اكيد رح تيجي في الامتحان. يلا طلع كيف معي، طلع كيف هاي خريطة العالم بدي احفظها. هيك انا بكون خلصت دراسة مراجعة على الاشياء اللي مش متأكدة منها والتعريف، وخلاص هلا بدنا نروح المدرسة. يلا تعالوا معنا. هاي شنطتي للمدرسة. اليوم عليا، تعالوا اين الضوء. اليوم عليا هذا اليوم عليا رسم وتنشئة. رح اورجيكم شو ماخذة معي اغراض. فيلا سكت شوية هيك، مش ماخذة اليوم معي اغراض كتير، بس الشنطة مش عارفة ليش مش راضية تسكر. يلا على السريع بدي اورجيكم شو بشنطتي عشان طلبتهم انتي في الكومنتات. فيلا على السريع قبل ما تيجي السيارة. فتحناها. طبعا انا ماخذة اليوم اشياء قليلة، مش ماخذة مثلا اشياء كتير لانه ساعة وراحة مش ضرورة. بعدين الشنطة ما عادش تسكر فيها، كثير ضيقة صارت. خلينا نفتح، خليها هادي هنا شوية. اول اشي في الشنطة هو مقلمتي، وانا بحط في مقلمتي شوف مع بعض وشو فيها. باخذ معي مقلمتي قلمين حبر. لازم يكون معاك قلمين حبر، انه اذا واحد فضي فجأة او نسيتيه في البيت فجأة فيكون معاك قلم احتياط، او ضاع مثلا يكون معاك قلم ثاني احتياط. ومعايا كوريكتور علشان امسح الغلط، ومعايا قلم رصاص. معايا قلم رصاص واحد لانه مش هنكتب كتير في الرصاص، بس احنا بنكتب في الحبر. يعني اذا احتجت لإشي بكتب في رصاص عادي. ومعايا براية، ضروري اليوم يكون معايا براية وقلم رصاص لانه رسم عليا. البراية طلع كيف شكلها حلو زي القارب عاملة. او ماي جاد. خلينا نسكرها. يلا خلينا نورجيكم الاشياء الثانية. اوكي. والاشي الثاني طبعا انا حكيت لكم انه علي اليوم امتحان رسم وتنشئة، فاكيد راح يكون معايا الوان. هي الالوان راح الون فيهم، وراح اقول لكم بعد الامتحان شو رسمت في امتحان رسم. اوكي ورجينا لكم اياها صح. اخر اشي في الشنطة واللي هو هذا الملف. طبعا حملنا وانا معايا حاجات وباقول بحضر، وميرا اخر امتحان عليها ولا اجازة حاجات. شفتوا كيف ما بقولكم غيظين. وطبعا معايا راح يكون استنى اورجيكم الملف، وهنا اكيد راح يكون معايا اوراق الرسم. هيهم حطوها في الملف. معايا ورقتين زيادة لانه اذا اخطأت بوحدة بالحبر او قاعدة بعلم عليها يكون معايا واحدة ثانية وارسمها من اول وجديد. بس ورد بتاعي بالشغلة. هاي بشنطتي ما جبتش معايا ولا كلينرز ولا حاجات ولا مية، لاني
رح اروح بعد ساعة يعني ايش دحين بعدين دحين طول اكل يعني واحنا بنقدم امتحان عن جد. معلش يخرب بيته. شفتوا عشان هيك بقول لكم مغيظين. شفتوا؟ هلا خلينا نروح على المدرسة. يلا باي. طبعا اللي زي يزن وآدم انه اخواتكم رايحين على المدرسة وهم مخلصين امتحانات يكتب لي تحت بالكومنتات، ولو عندكم اخوة بيعملوا زي هيك اخواتكم الصغار او الكبار يكتب لي تحت بالكومنتات عشان تعالوا عطوا شوية عشان اخوكم الاصغر منكم رجعت تشتت ليش اخوكم الاصغر منكم بخلص امتحانات قبليكم لانه المواد عنده قليل، فعشان هيك ايش الولاد بيلعبوا فعشان هيك بيخلصوا امتحانات قبلينا وبصير يغلظونا عن جد وقاعدين على الجوالات. ليش الاذى يعني؟ عن جد يكتبوا لي تحت بالكومنتات لانه عن جد هذا الاشي مستفز، وهل انتوا هذا الاشي بيستفزكم او لا؟ اكتبوا لي تحت بالكومنتات. يلا باي. الله ورجعت تشتي من جديد. ايش هالظلام؟ كيف اطلع برا هالقيت؟ سمعت صوت الشتاء؟ وهلا هيني هلقيت انا طالعه ومامي طبعا رح توصلني يعني رح توصلنا على المدرسه في السياره. لانه ليش رح توصلني؟ لانه انا لحالي، لانه يزن وادم في البيت وانا لحالي رح اطلع على المدرسه. ويلا خلينا نروح المدرسه. فيلا الارض كلها ميه بدي امشي على الحيطه ولو على الحيطه كمان شويه ميه عادي. يلا باي. ميرا مستعدة للامتحان؟ مبسوطة عشان آخر يوم؟ كيف الشعور؟ حلو. خلص بعدها إجازة. شهر كامل إجازة. لسه بتعرف. وأخيرا خلصنا امتحانات. طبعا يزن وآدم قاعدين بالبيت خلصوا لأنهم أصغر من ميرا فبخلصوا امتحانات قبلها بيوم. ميرا طبعا مفقوعة منهم. قاعدين مبسوطين يا ميرا بالدفايات قاعدين في البيت. يلا آخر يوم معلش خلصنا. يلا عندنا وصلنا المدرسة نصوركم ميرا حتاخدكم ميرا باليوم كامل معها على المدرسة اليوم. يلا. المدارس رح نعمل لكم كثير فيديوهات وهيك بنكون خلصنا وحلا راحت عشان هيا اجت. نعم عشان صرت اللفة بسرعة. وهلا خلصنا امتحانات. رح ايش يعني بالاجازة رح تبدا الاجازة واحلى اشي. هلا رح نجيب رشاش الثلج رح نرشح حلا. اول واحدة انا رح اكون مروحة. لا رح تروح هالسريع. رح نرشح حلا. اول واحدة حابب تحكي لها اذا رشيتي علي رح اخذ تيك بوكس كده. وهذه الثانية رح نرش عليها. لا هذه الاولى وانت الثانية. لا هاي اول واحدة بعدين هاي. انا اول واحدة ولا شيء. لا هذه انا اول واحدة هذه. خلينا يلا نجيب رشاش الثلج وبس. يلا باي. وجيت على ايه؟ رح نجي للتعبير عن الشعور اللي احنا فيه الإجازة. فهمتوا؟ يلا 1 2 3 1 2 3. أنا أسرع واحدة. موت إيدي. هم كثير سريعين انا كثير بطيئة. يلا نحطها على الكراسي ونجري. يلا هنا في المعرش. وهلا بدي اروح على البيت واغايز يزن انه صرت زي اجازه. حغايز يزن لانه صار يغيظني الصبح. يلا بدي اغايز. تعالوا معي.